جبتلكم فضيحة تيسير العراقية. بس قبل لا نفوت بالفيديو اتمنى تشترك، لان اغلبية المشاهدين ما قاعد يشتركون. اتمنى تشترك تكمل الفيديو للاخير، ويلا نشوف عصفورتنا. الشهر البلاعي خطية، لا بلاعيبها مو زين، البارحة هواي حاكي. يابا ابو قلنا لها، والله قلنا لها. تاكل موز. كبس وكبس. What، والله تيسير مدللتنا دلال، يوما الثالث فضيحة. واحنا بهاي الحالة ايش راح نسوي؟ راح ننزل عليها فيديو وراح نجيب مشاهدات. رفعوا عليها دعوة ومحكمة الكرخ استدعتها بسبب شلون محتوى هابط او محتوى فاضح. نقابة الفنانين مدري منو كلهم اشتكوا عليه. خلينا نشوف ردها. قسما بالله اللي يفكر يتقرب لي، قسما بالله اللي يفكر يتقرب لي. شوفوا باعوا، العمر واحد والرب واحد. اللي يفكر يتقرب لي من رجال الى مرة، والله العظيم اللي يفكر يتقرب لي ما يلقاني. لان انا من الصغر اللي ضايعه، عشت تفكك اسري ونمت بالشوارع، مناطق فقيره، مناطق شعبيه، كنا نتحصر على الخبزه. خبزه كنت ما عندي خبزه، وين كنتوا؟ الناس اللي حايره بالمي وحايره بالعيشه وحايره بالايجارات وحايره بالجوع. ايش قالت تيسير؟ وش حتى تيسير العالم بياح؟ والله ما يلقوني، ما حد يقدر يتقرب لي، لان ما يلقوني، لان انا انسان ما عندي شيء اخسره، ما عندي شيء اخسره، خسرت كل شيء غير بس بالي على بناتي ذني الاطفال الصغار، لكن غير شيء ما عندي اخسره اني. ومنك لله يا قحطان عدنان، الله لا يوفقك. عدنان العراق كله يكرهك، كله يكرهك، كله يكرهك، كله يكرهك، كله. وش عندك؟ يلا ايش عندك سوي. ولو بك خير مو تولي لك مرة، لو بك خير مو تولي لك مرة يا مرتشي. العراق كله يكرهك، كله يكرهك العراق. حوبة الناس هاي دا يصير بيها كلها بخطيتك ابو المصايب. هجمت العراق هجم حقير، الله لا يوفقك. الله كافي، تعبت. انا حبيت اوصل كم حكايه وخلاص، هاي يلا bye bye. اذا انت تشرحين حالتك من كنت صغيره وما لقيتي وما اعرف شنو كنت بالشارع، ليش ما تلزمين نفسك من كبرتي؟ هسه انت انسانه كبيره محترمه، على قولتك عندك اطفال اثنين، غير ديرين بالك على ذول اطفالك وتحترمين نفسك وما تحيونين نفسك، لان انت حيوانة هسه. ما حد يلام بيك، كان قحطان عدنان او غيره. صح انا اكره هذا الانسان بس ما يلام بيك، لان هذا محتواك فاضح. هسه ايش كم طفل شاف البث مالتيك؟ ايش كم واحد دون 18 سنة شاف البث مالتيك؟ والنوب مرتاحة وشايلة البلاعيم وما اعرف شنو، انتي تموتين علي، ما يحتاج. طبعا حبيت احكي لكم شوية بخصوص التفاعل. التفاعل جدا نازل، انا عندي 250 مشترك ما قاعد كلهم يشوفون الفيديو، وقاعد يجون مشاهدين ما مشتركين بقناتي وما قاعد يشتركون. اتمنى تتفاعل ويا الفيديو، مثلا تخلينا like، اشتراك، مثلا تعليق، انطينا رأيك بالفيديو. نحتاج منكم شوية تفاعل. وبس، مع السلامة. سدة.